عليكم شباب كي دايرين على خير. اليوم عندنا درس جديد ايكواسيون دون دروات ايكواسيون دون دروات معادلة مستقيم. معادلة مستقيم بصفة عامة كتكتب سو فورم دو y égale mx plus p. لو نون ديال ديك لا دروات اللي كنخدموا عليها كتكون هنا قبل. باغ اكزومبل غناخذ عن دلتا دو بوين y ايغال ام اكس بلس بي. الحاجه اللي كتغير بين معادله مستقيم ومستقيم اخر هو هاد الام وهاد البي. دونك كاسكو ام كاسكو بي. دونك عندنا ام هي الميل او المعامل الموجه en français la pente ou coefficient directeur. Coefficient directeur, ça marche. P مرتوب عند الأصل l'ordonnée à l'origine. Ça marche. donc هادو هما التسميات ديال المعادلة المستقيم ديالنا. غندوزو ديريكتومون لابليكاسيون. غتكتبوا معايا بون déterminer l'équation réduite de la droite delta passant par A 5 moins 7 et B avec les coordonnées moins 3 3. الناس اللي غيدوزو بالعربية غنترجم. حدد معادلة مستقيم دلتا المار من A 5 moins 7 و B moins 3 3. تشوفوا معايا الطريقه ديال التحرير. بون قالك déterminer l'équation réduite de la droite delta passant par A et B. bon on sait que ولا on sait que نعلم أن en général l'équation s'écrit sous forme المعادلة كتكتب على شكل y كتساوي mx زائد b. لنحسب m delta. Calculons la pente de delta. Calculons m delta. bon je mets m delta. القاعده كتبقى لينا كنكتبوا لي زوردوني على لي زابسيس الاراتيب على الافاصيل لي زيغريك على لي زيكس. بور كالكولي هاد الام هادي خص يكون عندنا او موان دو بوين. دونك عندنا حنا لو بوين ا اي لو بوين بي. لو بوين اللي بدينا فيه الفوق يعني في النوميراتور كنبداو به لتحت في الدينوميناتور. دونك عندنا هنايا y b moins y a على x b moins x a. وانتوما خذوا العكس خذوا y a ناقص y b على x a moins x b وغنلقاو نفس الريزولطا. ايغال دابا جو رومبلاس y b قلنا شنو هي 3 moins y a. دونك y a ديجا عندها واحد لو سين نيجاتيف. دونك عندنا ناقص ديال القاعده وعندنا ناقص ديال لي زوردوني ديال لو بوين ا. دونك عندنا ناقص ديال القاعده والناقص ديال الاراتيب ديال ا. دونك ناقص 7 على اكس بي اللي هي ناقص 3 ناقص 5. دونك ناقص شنو كيعطينا زائد 3 زائد 7 اللي هي 10 على ناقص 8. لو سين نيجاتيف ديما كيطلع النوميراتور ديما كيطلع للبسط. اي جو سامبليفي وبسط اختزل. بون هنا سور 2 نقسم على جوج دونك كتعطينا موان 5 سور 4. هنايا لقينا الميل ولا لا بونط ديال لا دروات دلتا. نجيو غنكتبو دلتا دو بوين y égale moins 5 sur 4x plus p. دونك عوضت هذيك الام هاد الام اللي عقلتو عليها عوضت هاد الام هادي بلا فالور اللي لقيت.
Donc d'abord qu'est-ce que je cherche? كنقلب على P الأرتب عند الأصل أو l'ordonnée à l'origine. Pour trouver P كنختار وحده من هاد لي دو بوين اللي عندي في المعطيات، سواء غناخد A سواء غناخد B. من الافضل خذوا النقطه اللي عندها الاحداثيات صغار. دونك جو برون انا بي، نتوما ديروا العكس ديالي ا، خصنا نلقاو نفس الريزولطا. دونك هنا كنكتب واحد الجمله، اون فراز كنقولوا كو دلتا يمر من النقطه اللي اختارينا حنايا بي موان 3. دونك هنا دلتا باس par le point B moins 3. Ça marche. كنعاود نكتب هاد ليكواسيون هادي ديالي et je remplace x et y par les coordonnées ديال هاد لو بوين B. كنعاود نكتب المعادله ديالي وكنعوض x و y باحداثيات النقطه B. كوم سا غنعوض جوج المجاهيل وغيبقى ليا واحد اللي هو B وغنلقاو القيمه ديالو. دونك هنا كنكتبوا دلتا 2 points y b égale moins 5 sur 4. Ça marche. xb plus p. yb égale 3 égale moins 5 sur 4 كتبقى نفسها. xb اللي هي moins 3 plus p. دونك هنا غنبداو بهاد لا مولتيبليكاسيون نحسبوها، بهاد الضرب هذا نحسبوه. دونك نيجاتيف شنو كيعطينا؟ بوزيتيف. ملي كتكون عندنا فراكسيون فوا ان نومبر انتي شنو قلنا؟ كنضربو النوميراتور في النوميراتور والدينوميناتور في الدينوميناتور. دونك بسط في البسط والمقام في المقام. 5 فوا 3 ça fait 15. هنا نورمالمون sur 1. 4 فوا 1 ça fait plus p égale 3. هاد 15 sur 4 انا بوزيتيف، في لوتر كوتي في ليكواسيون ديالنا في الطرف الاخر في المعادله ديالنا يرجع نيجاتيف. دونك 3 moins 15 sur 4 égale à P. هنا je cherche le dénominateur commun. كنبحث على المقام الموحد. دونك المقام ديال 3 قلنا هو 1. دونك هنا fois 4 3 fois 4 ça fait 12 sur 4 moins 15 sur égale à P. Ça marche. 12 ناقص 15 عندي دو سين ديفيرون، جو سوستري لي دو نومبر لو سين دو بلو غران نومبر. اشارتان مختلفتان، فرق عددين واشاره اكبر عدد اللي هو 15. دونك الاشاره ديالو كي دايره سالبه. جو في ديسوندر لو موان. 15 moins 12 ça fait 3 sur 4. دونك هذه هي لا فالور ديال P. et je remplace P في هاد ليكواسيون الاولانيه ديالي بار هاد لا فالور هادي. دونك عندنا دلتا 2 points y égale moins 5 sur 4x moins هنا عندي نورمالمون بلس في العلاقه ديالنا. دونك البلس مع الموان كيعطيني moins 3 sur 4. Ça marche. Le deuxième exercice d'application. On considère la droite D d'équation y égale 3x moins 5. نعتبر المستقيم D المعادله y كتساوي 3x ناقص 5 والنقاط لي بوين A B E avec هاد لي كوردوني هادو بهاد الاحداثيات. قالك indiquer parmi les points A B E ceux qui appartiennent à la droite D. حدد النقاط التي تنتمي الى المستقيم D. بون كناخذوا المعادله ديالنا. on a deux points قلنا y égale 3x moins 5. Donc, c'est l'équation de la droite D. Et on donne le premier point, le point A avec les coordonnées 0, moins 5. On note A بالإحداثيات 0 ناقص 5. كنرجعوا لهاد المعادلة هادي نيت ديال المستقيم D. متفاهمين؟ كنكتبوا D y égale 3x A moins 5. دونك هنا كنشوفوا واش A كتنتمي للمستقيم D او لا. دونك غنوضع هنايا y égale 3 fois je remplace xa بالابسيس دو بوين A 3 fois 0 moins 5. هاد القضيه كتخطئوا فيها بزاف. دونك 3 fois 0 ça fait 0 moins 5 et 0 moins 5 égale à moins 5. دونك هاد 0 بحال ما عندنا حتى شي فالور هنايا شنو بقات لنا moins 5. دونك هاد y obtenu هو نفسه y ديال لو بوين A. هاد الارتب اللي حصلنا عليه هنا هو نفس الارتب ديال النقطه A. كنكتبوا دونك A avec les coordonnées 0 moins 5 appartient à la droite D إذن النقطة
1 الإحداثيات ديالها 0 moins 5 تنتمي للمستقيم D. تفهمين؟ ندوزو دابا le deuxième point et voit le point B avec les coordonnées عاوتاني 1 2. Donc toujours on a D Y égale 3x moins 5 هذه هي l'équation اللي خدمو بها من قبيله متفاهمين et le point B avec les coordonnées 1 2 ça marche donc هنا ناخدو عاوتاني l'équation ديالنا D 3xb moins 5 ça marche donc y 3 fois xb اللي هي 1 هنا عندنا 1 3 fois 1 moins 5 3 fois 1 égale 3 bien sûr une suite d'opérations اللي فيها la multiplication et la soustraction toujours comme dans la multiplication un enchaînement des opérations comme dans la division puis multiplication soustraction et l'addition faites l'enchaînement 3 fois 1 égale à 3 moins 5 y égale à moins 2 alors l'y de le point B ou l'orthob ديال النقطة B هو 2 le résultat qu'on a obtenu au moins 2 alors D alors le point B désolé avec les coordonnées 1 2 n'appartient pas à la droite D donc B لا تنتمي للمستقيم D ça marche le dernier point le point E عاوتاني غنبداو ب on a deux points la droite D avec l'équation Y égale 3x moins 5 et le point E avec les coordonnées moins 2 sur 3 et moins 7 ça marche donc toujours je remplace x l'équation ديالنا par l'abscisse de point E كنعوض x ديالنا بالافصول ديال النقطة E alors y égale 3 xe moins 5 y égale 3 fois xe اللي قلنا هي moins 2 sur 3 moins 5 هنا ممكن نختزل غنحيد 3 avec 3 qu'est-ce qu'il nous reste moins 2 ça marche moins 5 y égale à moins 7 ça marche résultat اللي عندي هنا هو نفسه y ديال le point E alors E avec les coordonnées moins de 3 moins 7 appartient à la droite D ça marche